الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 24 من مايو. واصل الجيش الروسي عمليات التقدم في جبهات مختلفة في زابوروجي وكذلك في جبهة بوكروفاسك، وأيضا في جبهات سومي، وأيضا في جبهات معينة من اتجاه زفاتوفي. العمليات مستمرة، ولكن الهجمات الأوكرانية أيضا مستمرة في عدد من الجبهات. ما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. وهناك أمر هام للغاية، هناك فيديو آخر سيتم عرضه خصيصا لوحده حول موجة الهجوم الصاروخية الروسية التي حصلت بعد هذا الفيديو بوقت قصير نوعا ما، عدة ساعات، فتأكدوا من مشاهدته. نبدأ من عمليات التقدم الروسية في جبهة زابوروجي. هنا في القطاع الشرقي واصل الجيش الروسي توسيع سيطرته في شمال فيرخنياتيرسا بعد أن كان قد سيطر عليها. طبعا عملية التقدم أدت إلى سيطرة الوحدات الروسية على طول هذه المنطقة هنا باللون الزهري كما تشاهدون. نتحدث هنا عن تقدم روسي بعمق الكيلومتر والنصف، وأيضا بامتداد نحو تقريبا كيلومتر ونصف. الجيش الروسي يعمل في هذا الاتجاه محاولا إغلاق الجيوب في هذه المنطقة. على طول هذا الاتجاه تحاول القوات الروسية السيطرة، مع إبراز يمكن قول حضور لمجموعات الاستطلاع بشكل أقوى وفعال أكثر باتجاه البلدات على طول المنطقة هنا. طبعا أقول مجددا هناك أنهر في هذا الاتجاه. رسم هذه الأنهر يستغرق وقتا، أحاول العمل عليه كي تكتمل الصورة بشكل أفضل، ولكن الأمر فعلا يحتاج إلى عدد من الأشخاص الذين يساعدون، ولا يمكن التفرغ له بشكل كامل. العمليات في المنطقة هنا مستمرة، والحشد الأوكراني الذي كان موجودا باتجاه فيرخنيتيرسا كان قد أعاد انتشاره في المناطق المحيطة للتصدي لأي محاولات روسية للتقدم نحو الأمام. على صعيد الجبهات الأخرى في اتجاه المنطقة في دنيبرو، هنا تمكنت الوحدات الأوكرانية من شن هجوم في هذا الاتجاه والضغط باتجاه الجهة الشرقية، القسم الشرقي من بلدة فيشنيفي، والسيطرة عليها. التقدم الأوكراني كان على السيطرة على طول المنطقة هنا باللون الأزرق. هذا التقدم كان بعمق 1.11 كيلومتر بامتداد كيلومترين وربع. على طول المنطقة هنا تتحرك القوات الأوكرانية في محاولة لإثبات حضورها مجددا وسط ضغط أوكراني كبير في هذا الاتجاه نحو بلدات كالينيفسكي ونوفي ميكايليفكا، ومحاولة استكمال السيطرة على القسم المتبقي من بيريزوفي بهذا الاتجاه. يعني هناك محاولة لإبعاد الجيش الروسي مجددا إلى مقاطعة زابوروجي، إخراج الجيش الروسي من هذا الاتجاه من دنيبرو وإبعاده جنوبا، جنوب هذا الخط الأزرق الذي تشاهدونه، هذا يمثل حدود مقاطعة زابوروجي. وكذلك الأمر تستمر المواجهات في مقاطعة جنوب دونيتسك، حيث يحاول أوكران الضغط بشكل أكبر في هذه المنطقة. أما القوات الروسية الموجودة في هذا الجزء من دنيبرو لا تزال تحاول قدر الإمكان الحفاظ على مواقعها، ولكن العمليات مستمرة وضغط كبير في كامل هذا القطاع، بالتزامن مع عمليات ضغط كبيرة في القطاع الغربي لمقاطعة زابوروجي باتجاه ستيبنوهيرسك وبريمورسكي ولوكيانيفسكي. أما على صعيد العمليات في جبهة بوكروفاسك، كانت الوحدات الروسية في محيط هريشني تتقدم أكثر فأكثر. هنا العمليات هي بعدة اتجاهات. أولا كان التقدم الروسي على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون. هذا التقدم الروسي كان بعمق 1.33 كيلومتر وبعرض الكيلومتر. هذا أولا. عملية التقدم ليست فقط في هذه المنطقة، ولكن هناك محاولات كثيرة فقط جرى السيطرة هنا. عملية التقدم الأخرى هي باتجاه ميرني بشكل واسع وفعال، في محاولة للحصول على ميرني بأسرع وقت، يمكن قول ربط مناطق السيطرة بعضها البعض واستكمال السيطرة على فاسيليفكا. الأوكران هنا وضعهم أمام ضغط كبير جدا من القوات الروسية. لا أحد يعلم إن كان في الساعات القادمة سيكونوا قادرين على الصمود أم لا، سيشنون هجمات مضادة لإبعاد الجيش الروسي أم لا، ولكن المعركة قوية جدا، لذلك وجب إبلاغكم بذلك. الروس على ما يبدو يحاولون أن يكون هناك منطقة على طول هذا الاتجاه تكون تحت السيطرة لتأمين محيط هريشني عبر السيطرة على هذه البلدات الثلاث نوفو إلكسندريفكا وفاسيليفكا وميرني، وتصبح هذه المنطقة نوعا ما خطوطا دفاعية جديدة للجيش
الجيش الروسي للانتقال إلى عمليات أخرى في المناطق المحيطة. كما تلاحظون شبكة التحصينات كثيفة جدا في هذه المنطقة، ويعني هي معقدة نوعا ما، ويحاول كل طرف إحراز مزيد من التقدم. المعارك باتجاه رودينسكي وبيليتسكي مستمرة كما شاهدتم في الفيديو الصباحي. إضافة إلى ذلك فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى، فهنا نصل إلى مقاطعة خاركيف إلى محور زفاتوفي. تقدم الجيش الأوكراني مجددا في زهريزوفي، والوحدات الروسية كانت قد تقدمت وسيطرت على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. يحاول الجيش الروسي استعادة زهريزوفي بشكل كامل مجددا. عمق التقدم للقوات الروسية بلغ 1 كيلومتر ونصف بامتداد 1.71 كيلومتر. إضافة إلى ذلك نشأت هنا منطقة رمادية أوسع، هي كان نوعا ما أقل من ذلك بقليل. توسعت المنطقة الرمادية. الجيش الروسي يضغط بهذا الاتجاه، يحاول استكمال السيطرة هنا، ويحاول التقدم مجددا باتجاه نوفا كريلياكيفكا. لماذا؟ المنطقة الموجودة هنا في بوهيزلافكا التي سيطر عليها الجيش الأوكراني بشكل كامل قبل فترة كما تحدثت بالفيديوهات السابقة، ومن نوفو كريليفكا، يعني تحاول القوات الأوكرانية من هنا الانطلاق ومواصلة الهجمات مع الحفاظ على خط إمداد من المنطقة هنا ومن الضفة الغربية للنهر. الجيش الروسي يحاول إغلاق هذه المنطقة لتصبح تحت سيطرته، وينتقل بالعمليات باتجاه بويزلافكا. وربما قد تكون هناك محاولات للضغط باتجاه بويزلافكا مباشرة، فتصبح هذه المنطقة مغلقة تلقائيا محاصرة من قبل الجيش الروسي. فأي سيناريو سينفذه الروس لا أحد يعلم، أو قد يكون هناك سيناريوهات مختلفة. أما الأوكران فيحاولون الضغط بشكل كبير ومستمر، ولكن هناك أمر آخر يجري، وهو محاولات روسية مكثفة للعودة للدخول مجددا باتجاه نوفو بلاتونيفكا، وأيضا زيادة الضغط عليها. يعني نحن اليوم أمام موجة الجيش الروسي فعل عمليات مكثفة في هذه المنطقة بالتزامن مع اشتباكات مستمرة في بوروفا. بوروفا هامة للغاية أحبائي، تعتبر مركز، يعني مركز منطقة، وبالتالي يعني الروس يريدون السيطرة عليها، فهي تشكل مركز إمداد هام للقوات الأوكرانية في كامل هذه المنطقة، خاصة لقربها من الجبهات باتجاه لوهانسك مباشرة. يعني هذه لوهانسك عند الجهة الشرقية للخط الأخضر، وبالتالي يعني يحاولون قدر الإمكان الضغط فورا على خط الإمداد الأوكراني مع استكمال العمليات في مقاطعة لوهانسك. على صعيد العمليات الروسية في سومي، تقدم الجيش الروسي مجددا في المنطقة التي كان قد سيطر عليها صباح اليوم هنا. الجيش الروسي مع ساعات المساء وسع سيطرته في هذا الاتجاه، سيطر على كامل هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم بلغ تقريبا أقل من كيلومترين بعرض 1.31 كيلومتر. العمليات مستمرة في هذه الجهة، مع عمليات مستمرة أخرى في المنطقة القريبة هنا باتجاه زبسيليا ومحيط ميروبيليا، مع تقدمات ومحاولات تقدم مستمرة باتجاه إيفوزهانسكي في هذه المنطقة حيث دخلها الجيش الروسي، واشتباكات متواصلة في كافة هذه الأرجاء. أما فيما يتعلق بمعارك كوبيانسك مستمرة، كذلك الأمر في كوستانتينيفكا. في جبهة فولشانسك المعركة قوية جدا. لا يزال الأوكران يحاولون التوسع بالقرب من الحدود الإدارية لمدينة فولشانسك عبر هذه القرى والبلدات، والروس يحاولون التوسع في المنطقة الموجودة هنا وهذه المناطق التي أشير إليها. إذا كل طرف يركز على أهدافه ويحاول قدر الإمكان الدفاع حيث يهاجم الطرف الآخر. هذا كان كل شيء. أعود أطلب من حضراتكم مشاهدة كل ما تقدمه القناة. هناك فيديو تم نشره عن كوبا أيضا، أتمنى الاستماع إليه، نشرته ظهرا. حاولوا قدر الإمكان مشاهدة هذه الفيديوهات ومشاركتها. أعتمد عليكم أحبائي بشكل تام لتعود القناة وتنتشر مجددا. وشكرا لكم على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.